اخوان، السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للناس اللي عندهم هذا المشكل ديال هاد l'aiguille l'essence اللي كيبقى يطلع ويهبط غير بوحدو، هذا المشكل هذا راه تيكون اكثرية في الايامات ديال البرد. ديك ال fiche اللي كتكون لاصقه فين كاين la jauge في ال réservoir تحت ال coussin اللوراني، كيكون فيها واحد شوية ديال l'humidité، مع البرد ما كتكونش شاده مزيان. ولكن راه ملي كتسخن الطوموبيل، ملي كتحرك الطوموبيل او الطوموبيله كتسخن بها، هذوك السلوكه كيسخنوا حتى هما وصافي، ما كيبقاش هذا المشكل هذا. هانتوما غادي تلاحظوا واحد شوية دابا راه الطوموبيله en marche، غتلاحظوا واحد شوية هذا المشكل ما غاديش يبقى، داك l'aiguille غادي تفيكسا في بلاصتو. ملي كيتفيكسا في بلاصتو راه السلوكه كيكونوا صافي سخنوا، صافي كيبقى شاد في بلاصتو ما كيتحركش كاع. هانتوما هنا راكم تحركت بها، هانتوما l'aiguille راه رجع لبلاصتو عادية. امتى كيكون هذا المشكل خايب؟ الا كنتي غادي في الطريق وسخنات الطوموبيل وبقى عندك هذا المشكل هذا، تما فين خاصك تقلب على المشكل فين كاين. اما هنا غير نقي ال fiche ولا خلي الطوموبيله تتسخن.